أصحابها وإكراهاتها. جهاد بلالي، محمد مربوح، ربيع العيدوني، العربي الخيار، وأمين عذراوي. والتفاصيل. إلى شمال المملكة حيث تمكث عائلة المزوي، عائلة تعاني جراء اختفاء الأب، غياب غامض خلف تبعات جمة، اضطرابات نفسية للأبناء وظروف صحية عصيبة تمر بها الأم، فيما المستوى المادي للأسرة تدهور بشكل غير متوقع. أنا نقول الإدارة ديا كنفتش على راجلي اللي اختفى في شهر 3 في 12 في 2012، جا موراه شي واحد ومشى معاه من تما رجع. الله يرحم الوالدين اللي شافه ولا جاب عليه الخبر في شي بلاصة، يعني الدوزيام ولا الرقم اللي على الشاشة. وإلا كنت كتشوفني راه ولادك توحشوك والوالدين ديالك وحنا كلشي. أنا الراجل ديالي هادي 33 عام باش تزوجنا أنا وياه، وعندنا 3 د الوليدات. المهم مشاكل ما عندناش مع الناس ولا شي حاجة، ما عندنا حتى شي حاجة مع شي واحد، ولا حول الله. ما عرفناش شنو نزل علينا، شنو صار علينا باش خرج راجلي ما رجعش. داك النهار فاش جا موراه واحد السيد بالطوموبيل وصونا، جاوبنا، قال لي كاين راجل ديالك؟ قلت له كاين. قال لي كلموه، كلمتولو وهبط عنده. هبط عنده، منين هبط عنده ركب معاه في الطوموبيل مشى، ما ولاش رجع. هذاك الراجل ما عمرو جا عنده قبل؟ ما انا ما كنتابعش الناس كيجيو عنده بزاف، على حسب الدوزان الناس كيجيو بزاف بالطوموبيلات، ما نقدرش نقول لك واش جا ولا ما جاش. ولا كاين الناس اللي كيجيو ما كنشوفهمش انا، ولكن هذاك السيد اللي جا داك الصباح هذاك ما عمري انا شفتو. كي كتحسوا في المناسبات وفي الاعياد والافراح؟ ما عليناش حنا العيد، حنا ما منيمش الراجل ديالي وبعد ولادي ما عليناش العيد والو، ما علينا العيد. ولادي عما مشوا ما علينا العيد، ولادي عما مشوقين لباهم، مني مشى هو صافي ما بقيناش، ظلمت علينا الدنيا، وحنا الله اللي عالم بينا. الغيبة ديالو جاتنا قاصحة بزاف. ملي مشى هو وانا مرات بالقلب الطنسيون، ما كنوليش من السبيطارات، ما كنوليش من السبيطارات، وهادي كثر ما هكا في القراية ديالها والو، ما كتقراش، والمدرسة كتمشي ليها بالدراع، وكتقول لك خصها باها، توحشاتو بزاف. الراجل ديالي مني نغاب وانا كنعاني يعني بزاف د الحاجات، راه المسؤولية ديال الظروف ديال الدار د ولادي، راه فيا اب فيا ام فيا كلشي، وانا كان ما عارفاش الراجل ديالي شنو صار به. كنترجع لله الا كان كي يشوف ولا شي حاجة، ولادو توحشوه، احنا توحشناه وخلى بلاصتو كبيرة بزاف، وما قادرينش نزيدو نصبروا عليه، راه متوحشناه بزاف وتوحشوه ولادو والعائلة ديالو وكاملين، ما علينا لا عيد ولا مواسم ولا حتى شي حاجة. حنا ظروفنا كنقاسيوها، كنعاني من الجهة ديالو اللي ما كاينش، خلى علينا الدنيا خاوية، ليلنا ما هو ليل ونهارنا ما هو نهار، هادشي اللي عطا الله. بعد ما تغيب يعني الاخ ديالي راك عارفه بالنسبة للمصايف مثلا، يعني كتهز الهم المرت والولاد، يعني كيفاش غيعيشوا من بعد ما فقدوا المعيل ديالهم وداك الشيء. يعني هذا بالاضافة كيبقى العائلة ديالو، يعني الوالد ديالو الوالد ديالو، يعني الوالد ديالو الوالدة خوتو، يعني مشوشين، كل ما كيقول لك واش راه قتلوها، كل واحد يعني الافكار اللي كتجيه للعقل ديالو، يعني ديما بنادم مشوش، يعني العائلة ديما كيتسناو شي خبر يجي لهم على هذا الشخص هذا، يعني ديما كيتمناو وقتاش يبان ولا كذا، يعني الظهور ديالو غيحل لهم بزاف د المشاكل. من بعد ما اختفى يعني العائلة كلها بداو يقلبوا، اللي في شي مدينة كيقلب، يعني عنده خوتو مثلا في مكناس، في تازا، في فاس، في اي مدينة، يعني اي واحد وصلو الخبر كيبحث بطريقته الخاصة، يعني يلقى شي خبر عليه، ولكن ما كاين حتى خبر. يعني السلطات، مشينا عند السلطات وبحثنا والو، يعني المستشفيات داك الشيء، يعني فين ما قلبت ما كتلقاش، ما كاينش اللي يعطيك شي جواب، يعني كتبقى حاله غامضة وصافي. انا ملي كنكون في الزنقة كنشوف العيال كيوصلوهم با ديالهم، وانا ما كيوصلني حتى واحد، كنمشي بوحدي، كيبقى فيا الحال بزاف. كان كيديك للمدرسة؟ كان كيديني دائما. دائما. انا توحشتو بزاف وكنتمنى نسمعوا عليه شي خبر مزيان. ان شاء الله. ان شاء الله. ريهام خصك تستمري في الدراسة ديالك وما تفكرش بزاف، وراه باباك وحتى حنا راه خونا، وما خصكش تاثري على النفسية ديالك باش تكون عندك القراية مستمرة احسن، وتكون الدراسة ديالك ان شاء الله موفقة، وما تاثريش على الحالة النفسية ديالك. المختفي عزوز في عقده الرابع، أب لثلاثة أبناء، كان لديه محل لكراء معدات البناء، ترك وراءه كل شيء وذهب في اتجاه المجهول. شريف المزوي الابن البكر للمختفي يحاول تعويض مكان الأب الغائب الحاضر. اسمح لي. الو السلام عليكم. محمد لاباس؟ فوقاش بغيتي؟ الصباح؟ واخا نوجدولك الصباح. واخا. كي دايرة الدعوة ديالك مع ال client؟ باقي عندك هذاك ال client كما كان عند الوالد ديالك؟ الحمد لله باقي نفس الثمن نفس الرواج بحال شحال هادي، ولكن دابا ملي ما كاينش هو انا النفسية ديالي تمرت بزاف. ضروري خصك تكون انت هو تحسس العائلة ديالك تكون تحسسهم بالدفء ديال الاب ديالهم، واخا ما كاينش الاب ديالهم خصك ما خصكش تبين لهم نقطة الضعف ديالك. الصبر خصك تعلمهم الصبر، وخصك تخدم عليهم مزيان وتقلب على clients جداد. ضروري خصك تكون انت هو الدعم الاول ديالهم. الدعم الاول ديالهم. فقدت صديق، فقدت الموعد ديالنا للاسرة، فقدت اللي كنشكيلو الهموم ديالي، اللي كنشكيلو الاحزان ديالي، كلشي كنشكيلو الاحزان ديالي، كلشي. كنا كنمشيو انا وياه الخدمة، يعني هو اللي علمني الصنعة، هو اللي كنت باغي نخرج من القراية قال لي ما تخرجش وكذا، يعني كنهز علينا، كنهز واحد الهم كبير من الجهة ديالنا. هزيت المسؤولية انا باقي صغير، يعني كبرت مشى لي الوالد ديالي.